الآن نكتب local host. في خطأ شائع عند المبتدئين في ال ASP والربط مع قواعد البيانات، انه بيروح بقرأ الفايل مباشرة من ال ADO أي من الفيزيكال باث، وهذا خطأ شائع، لأنه أنت بدك تقرأ الآن الفايل من خلال ال HTTP بروتوكول. لهذا السبب تكتب اللوكال هوست وليس الفيزيكال باث، بمعنى انه سي نقطتين باكسلاش init pub باكسلاش www بعدين اسم الملف. لا، مفروض انك انت تروح تقرأ هذا الملف من خلال الانترنت اكسبلورر ومن خلال ال HTTP. كيف؟ ممكن مباشرة تكتب اللوكال هوست، العنوان كان Codes Open University ADO، فين الدي بي ADO دي بي كونكت، هذا اسم الملف. بالفعل بتلاحظ انه رجع لي الكونتاكت نيم او الكومباني نيم اللي هي الكودس اوبن يونيفرسيتي، بعدين طبع السهم، بعدين طبع لي اسم الكونتاكت نيم، اسم الشخص اللي المتخصص في هذه الشركة، وللسجل الثاني والثالث وهكذا. إذا هذا بتلاحظ بالفعل تم هذه استرجاع السجلات من الداتابيز، ماشي الحال. وهذا مثال حيوي على كيفية الربط مع قاعدة البيانات واسترجاع البيانات في صفحات الويب. هذا مثال بسيط جدا، ولكن ممكن انه نكبره الآن من خلال طبعا ترتيب. مثلا بدنا نحاول نعطي مثال لاسترجاع عدد أكبر من السجلات ونضعها بصياغة أجمل من خلال tables وهكذا. في عندي الآن مثال آخر اللي هو db get. الخط صغير، راح أخذ كوبي وأفتحه في النوت باد بحيث أن يكون الخط أوضح. الآن نفس الإجراء، تلاحظ أنه عملنا الخطوة الأولى، أنشأنا connection object اسمه con server.createObject adodb.connection، حددت البروفايدر اللي هو خاص للأكسس microsoft.jet.oledb.4.0، بعدين حددت مكان الداتابيز هي c نقطتين باكسلاش north wind واسمها، حددت ايش اللي بدي اياه بالضبط من خلال جملة السلكت او الاس كيو ال ستيتمنت select all from customers، انا معناته بدي استرجع كافة المعلومات. المثال السابق كان فقط استرجع الكومباني نيم والكونتاكت نيم، بينما هذه ستار معناتها انه استرجع كافة الفيلدز والحقول الخاصة للكاستمر ستيبل، على اساس انه نرتبط من خلال الكونكشن اوبجكت اللي اسمه con. هون بتلاحظ في عندي heading to list database، وفي عندي هون table، يعني بدي اظهر ناحية جمالية افضل بحيث ان الداتا ما تظهر بشكل منتشر scattered، بدي اياها تظهر بشكل تيبل. فانا عملت تيبل البوردر تبعه 1، الويدث والهايت مثلا 100، وفي عندي هون التيبل رو. لاحظ بهذه المرحلة أنا انتهيت من ال HTML coding، بدي أدخل على ال ASP coding، فبحط الرمز الخاص لل ASP coding وبنعمل loop for each xnrs.fields، بمعنى إن أنا بدي أعمل الآن looping لكل حقول اللي موجودة في الريكورد سيت اللي موجودة في الذاكرة، وأطبع response.write table header بدي أطبعه اللي هي الأبر كيس. طبعا هذا فانكشن موجود في ال ASP بيحاول يجيب لك الأبر كيس of the field name. x.name معناتها اسم الحقل اللي أنا بدي أطبعه، مسكر التيبل هيدر. فإذا بتلاحظ هذه الستيتمنت معناتها بدها تعمل لوبينج لكل أسامي الحقول اللي موجودة في السجل، ماشي الحال. بطبعها as a table header، بعدين we move next. بعد هيك لكل حقل بدنا نعمل do until الريكورد set end of file، يعني حتى نهاية مجموعة السجلات هذه بدنا نعمل عملية
looping. ايش بدي اطبع الان؟ for each x in r as fields بدي اطبع x.value. لاحظ هناك طبعت x.name يعني اسم الحقل، وهون x.value يعني قيمة الحقل أي القيمة اللي مسترجعة من الداتابيز. وهون طبعا نعمل عملية next حتى أتحرك على السجل اللاحق، وهون بدي أتحرك record set move next. بتسكر التيبل table row، وهون بنعمل عملية looping حتى ننهي جميع السجلات اللي موجودة، وهون بنعمل close للكونكشن، بنسكر التيبل، بنسكر البادي، بنسكر ال HTML. إذا شو بتوقع من هذا الملف؟ بتوقع إنه يكون في عندي كافة البيانات وكافة السجلات اللي موجودة في الداتابيز تنعكس على الويب بيج، ولكن بطريقة منسقة ومنظمة. خلينا الآن ننفذه. تذكر من خلال اللوكال هوست كان اسمه db get tsp. بالفعل بتلاحظ أول لوب جابت لي التيبل هيدر، سمت أسامي الحقول كما هي مخزنة في الريكورد سيت، وثاني لوب عملت لي استرجاع للبيانات ماشي الحال كما هي مخزنة في الداتابيز. إذا بتلاحظ إنه أنا هلا موجود على الويب بيج، لو بدنا نروح على الداتابيز ونقارن الحقول بتلاحظ إنها هي almost the same. حتى أوضح ذلك لاحظ لأن كل الداتابيز اللي كانت موجودة هون في هذا التيبل بالفعل تم استرجاعها على الويب بيج بهذا الشكل. طبعا بإمكانك تتحكم فيها بالصيغة بالطريقة اللي انت بتشوفها مناسبة. اذا هذه اهم عمليات الداتابيز اللي هي retrieving او selecting the data from the database. الان ال ADO بيعطيك كمان فرصة انك تعمل عملية تعديل للبيانات او حذفها او استرجاعها بالطريقة المناسبة اللي انت بدك اياها. هلا خلينا نسكر الداتابيز ونحاول نشوف أمثلة أخرى على عملية مثلا الحذف أو إدخال بيانات. نروح على init pub، نروح على www root، وهنا Codes Open University ADO. خلينا